شباب معكم حيدر من قناة ستاك بوم. اليوم جايبيكم ردة فعل على أول على مقطعين كليب. الأول لماكس HD ذاك الليلة، الثاني عن علي TG في علي TG في طز باليوتيوب. هيدي الاسم بخليني اضحك. خلينا نشوف اول شي ذاكر يلا بس نشيل هاي. قاعد لوحدك عندك امتحان ما ذاكرتش لسه عايز تنام. اوه اوه كسرت تخت. شفت؟ ذاكر يلا ذاكر يلا حضر يلا ذاكر يلا ذاكر كسرت تخت. حضر يلا مر ثواني مر ساعات ما ذاكرتش لسه عشان زهقان يبقى احسن لك برشم يلا برشم يلا برشم يلا برشم يلا برشم يلا برشم يلا. بص يمين بصي شمال. عاوز تغش بس حرزان وراح يشوفك خد حرمان. اسقط يلا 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 اسقط يلا. قلت لهم كسر السرير، قلت لكم كسر السرير. شفتوا يا جماعة؟ هذا من كسرة السرير. ايش صار الموضوع هذا؟ كله مدروس مدروس. مرة مدروس. يا بوي كم ما خمسة. شو مدروس؟ ثلاثة ان شاء الله يا رب. تحية لأحمد. كسر تخته. تحية لأحمد. خلينا هلا نشيل نروح على المقطع الثاني. يا شباب آسف، أول شي قلت لكم رح نزل لكم تبع علي TG في، بس هلا ما لقيتها. أنا طلعت صرت بدي، وأنا ماني حاضر تبع ريدكس، لهيك رح أحضره معكم. هاي كشختي اليوم مولع يا bro، خليها جوتشي ولا لويس فيتون، طالع كأني موديل بس مهووس، شفت كيف وانا باللويس فيتون. كشختي اليوم مولع يا bro، خليها جوتشي ولا لويس فيتون، طالع كأني موديل بس مهووس، شوفني كيف وانا باللويس فيتون. طبعا يا شباب في مدارس لهيك ما عاد فيني ننزل مقاطع الا الجمعة والسبت. طبعا نحن ما بكرة رح تبلش مدارسنا. هيك. كشختي اليوم ونفس وجبة النوم، البس واعطيهم وضعية طالع المول، لو شاك في كشختك استعين بالبرو، صدقني في هذه الحالة راح تشكرني بعد اليوم. اليوم خميس واللي ما يطلع راح يخيس، جهز كشختك ولا نرميك في كيس، عطني peace يا bro سمعني صوت ال bass، والمهم انك في mood الهيل. كشختي اليوم مولع يا bro، خليها جوتشي ولا لويس فيتون، طالع كأني موديل بس مهووس، شوفني كيف وانا باللويس فيتون. كشختي اليوم مولع يا bro، خليها جوتشي ولا لويس فيتون، طالع كأني موديل بس مهووس، شوفني كيف وأنا بلوز فيتون. طبعا جديد. يا راعي الجوتشي شوف كيف كندورتي، طربوشي طويل اسمعني انا مونتي، وينك يا خالي لبس لي عقالي. خفيف ها محمد؟ كنت جالس في الصالون اشوفك المزيون لابس لي بنطلون ويقول لي لويس فيتون، طربوشي كندورتي ويا الحمدانية، اموري صارت مية مية. يا شباب خلص المقطع تبعه، بس أنا هذا المقطع لسه ما راح يخلص، وهلا راح اسوي لكم الراب كمان. إيه راب. طبعا يا شباب لا خلص فيديوهاتي كمان. طبعا روحوا على قناتي الراب، طبعا ما في الا مشترك واحد، فجوا أمة بالمشتركين، وروحوا احضروا، راح ننزل فيديو بعد شوي. سلام.